السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ يا جماعة كده إن شاء الله مع بعض ناخد آخر جهاز من أجهزة القياس الكهربي. النهاردة بيتكلم عن جهاز الأوميتر. فالمرات اللي قبل كده كنا خدنا الجلفانومتر الحساس، كان بيستخدم في الاستدلال على وجود تيارات كهربية مستمرة ضعيفة وقياس شدتها وتحديد اتجاهها. وخدنا بعد كده من تطبيقات على الجلفانو رقم 1 أميتر التيار المستمر، ده كان بيستخدم لقياس شدة التيارات العالية. وكان عندنا بعد كده الفولتميتر بيقيس فرق الجهد بين النقطتين. والنهاردة هناخد رقم 3 جهاز الأوميتر. فالأميتر بيقيس شدة التيار والفولتميتر بيقيس فرق الجهد، يبقى الأوميتر يستخدم لقياس قيمة المقاومة المجهولة بطريقة مباشرة. يبقى رقم 1 كده الوظيفة لقياس قيمة المقاومة المجهولة بطريقة مباشرة، عشان احنا ممكن نستخدم الاميتر عشان نقيس التيار والفولتميتر عشان نقيس فرق الجهد، وبعدين نحسب قيمة المقاومة عن طريق ان الار تساوي في على اي، قراءة الاميتر قراءة الفولتميتر على قراءة الاميتر. انما احنا ممكن يبقى عندنا جهاز بيقيس قيمة المقاومة المجهولة بطريقة مباشرة. التوصيل طبعا لو عندي جهاز اوميتر بيبقى ليه طرفين، يوصل طرفي الجهاز بطرفي المقاومة المراد قياس قيمتها. يبقى طريقة التوصيل يوصل طرفي الجهاز بطرفي المقاومة المراد قياس قيمتها. يبقى طريقة توصيل الأوميتر يوصل طرفي الجهاز بطرفي المقاومة المراد قياس قيمتها. طيب خلينا نشوف الأهم من ده هو التركيب. فالتركيب الأجهزة كلها في الأصل بتبقى عبارة عن جلفانومتر حساس. فاحنا على سبيل المثال هنجيب مايكرو أميتر مقاومة ملفه 250 أوم وأقصى تيار يتحمله 400 مايكرو أمبير على سبيل المثال. يبقى يقدر يقيس تيار 200 مايكرو أمبير، ويقدر يقيس 300، ويقدر يقيس 100، ويقدر يقيس لغاية 400 مايكرو أمبير. حاليا طالما المفتاح مفتوح والجهاز ما فيهوش تيار، المؤشر عند الصفر، يبقى احنا هنجيب مايكرو أميتر أو جلفانومتر حساس مقاومة ملفه 250 أوم وأقصى تيار يتحمله ملفه 400 مايكرو أمبير. الجهاز ده هنوصله مع بطارية قوتها الدفعة الكهربية 1.5 فولت، مقاومتها الداخلية مهملة. وهعرف ليه تبقى المقاومة الداخلية لهذه البطارية تكون مهملة. يبقى يتركب جهاز الأوميتر من مايكرو أميتر أو جلفانومتر حساس مقاومة ملفه 250 أوم وأقصى تيار يتحمله 400 مايكرو أمبير. هنوصل الجهاز ده ببطارية قوتها الدفعة الكهربية 1.5 فولت، مقاومتها الداخلية مهملة. خلينا كده نشوف لو قفلنا الدايرة بالشكل ده هيمر تيار شدته قد ايه. لو انا مثلا كان عندي طرفي التوصيل بالشكل ده وفي هنا مفتاح، لو افترضت ان انا قفلت الدايرة، طبعا قفلت الدايرة بقى عندي دائرة كهربية مغلقة فيها الجهاز يحتوي على مقاومة قيمتها 250 أوم ومتوصلة مع بطارية قوتها الدفعة الكهربية 1.5 فولت. نحسب التيار نشوف المؤشر هيقف لغاية فين. يبقى التيار اللي هيمر في هذه الحالة يساوي الفي باتري على الار جي. الفي باتري ب1.5 على الار جي اللي هي 250. لما نحسب نلاقيها 6 في 10 أس سالب 3
امبير. طيب التدريج هنا بالمايكرو، فاحنا نحول من امبير الى مايكرو امبير. نضرب في 10 اس سالب 6 اس 6، نضرب في 10 اس 6. لما اضرب في 10 اس 6 كده اتحولت الى مايكرو امبير، تديني 6000 مايكرو امبير. يبقى انا لو قفلت المفتاح بالشكل ده في الحالة دي هيمر تيار شدته 6000 مايكرو امبير. ومع العلم ان اقصى تيار يتحمله ملف هذا الجهاز 400. لما مرر تيار شدته 6000 الجهاز هيحصل له ايه؟ اكيد طبعا هيتحرق. طيب وعشان ما يتحرقش وعشان نعدله الى اوميتر عشان يقيس قيمة المقاومة المجهولة بطريقة مباشرة، هنظبط الجهاز بحيث ان يمر فيه تيار شدته 400. يعني احنا عايزين نقلل التيار من 6000 الى 400. عشان نقلل التيار لازم نزود المقاومة. طيب نحسب المقاومة الكلية لجهاز الأوميتر اللي تخلينا لما نقفل المفتاح المؤشر ينحرف إلى 400. هنحسب ال RO تساوي في باتري على الاي جي. الدايرة دي فيها بطارية قوتها الدفعة الكهربية 1.5، والاي جي احنا عايزين لما نقفل المفتاح المؤشر بالظبط يوصل لغاية ال 400. يبقى يوصل لغاية، عايزين تيار 400 بس في 10 أس سالب 6 عشان نخليه بالأمبير. لما نحسب كده نلاقي ان الار او دي 3750 اوم. 3750 اوم. يبقى الجهاز ده لو كان جواه مقاومات كلية مكافئتها 3750 وقفلنا المفتاح سوف ينحرف المؤشر إلى نهاية تدريج الأميتر اللي هو الجلفانو، اللي هو بالنسبة لي كجهاز جديد هيكون بداية تدريج الأوميتر، تدريج المقاومات. عشان الجهاز ده أصلا احنا عاملينه عشان نقيس به قيمة المقاومة المجهولة. طيب ال 3750 دول أنا معايا منهم مقاومة الجهاز 2500. طيب باقي كام عشان أوصلهم 3750؟ باقي 3500. ال 3500 دول هناخدهم على جزئين. في مقاومة ثابتة RC قيمتها 3000 اوم. باقي من ال 3750 فاضل 500. هنجيب مقاومة متغيرة مداها 65 65. حاليا في الوضع الحالي النهاردة هناخد منها 500 بس، هناخد منها 500 اوم. يبقى المقاومات اللي جوه الدايرة في الوضع ده 3250 و500. لو انا جربت ان انا قفلت المفتاح وصلت الطرفين ببعض يبقى المقاومة الخارجية في هذا الوضع تساوي 0. يبقى حاليا كده هيمر تيار شدته الاي جي اللي هيمر يساوي الفي باتر على الار او، مع العلم ان الار او دي اللي هي عبارة عن ار جي زائد ار سي زائد ار في اللي هم مجموعهم كلهم 3750. لو جربت القصة دي 1.5 على 3750 تديني 400 مايكرو امبير. لما احول على طول تديني 400 مايكرو امبير. يبقى انا لما اقفل المفتاح بالشكل ده المؤشر سوف ينحرف الى نهاية تدريج الاميتر او الجلفانو اللي هو بداية تدريج المقاومات اللي هو بداية تدريج الاوميتر. المقاومة اللي احنا اضفناها دي بقى رقم 3 تسمى بالمقاومة العيارية. احنا كده يعتبر قلنا تركيب جهاز الاوميتر. يبقى هو يتركب من 3 حاجات. رقم 1
مايكرو اميتر او جلفانو. على سبيل المثال مقاومة ملفه 250 اوم، واقصى تيار يتحمله ملفه 400 مايكرو امبير. الجهاز ده هنعمل بيه ايه؟ هنوصله مع بطارية قوتها الدفعة الكهربية 1.5 فولت ومقاومتها الداخلية مهملة. الجهاز ده بالشكل ده لو قفلنا المفتاح هيمر تيار شدته 6000 مايكرو امبير. فعشان الجهاز ما يتحرقش ونعدله نخليه اوميتر هنضيف له مقاومة. المقاومة اللي اضيفت دي اسمها المقاومة العيارية، هي دي المقاومة اللازمة لتحويل الجلفانو إلى أوميتر، تسمى بالمقاومة العيارية. يبقى رقم 3 مقاومة عيارية. المقاومة العيارية دي عبارة عن جزئين: مقاومة ثابتة 3000 أوم، ومقاومة متغيرة 500 أوم. طبعا في تساؤلات كتير، ليه خدنا هنا 3000 وليه خدنا هنا 500؟ ليه ما خدناهمش كلهم 3500 مقاومة ثابتة؟ ليه ما خدناهمش كلهم 3500 مقاومة متغيرة؟ اشمعنى الكلام ده كله؟ خلينا نشوف الأسباب دي إيه، بس نكتب الأول كده تركيب جهاز الأوميتر. التركيب: يتركب جهاز الأوميتر من رقم 1 نقول إيه؟ جلفانو متر، اللي هو بنقول عليه مايكرو اميتر. مايكرو اميتر مقاومة ملفه 250 اوم، واقصى تيار يتحمله 400 مايكرو امبير. ادي 1. الجهاز ده هنوصله مع مين؟ مع رقم 2. اللي هي مين رقم 2؟ اللي هي بطارية. بطارية قوتها الدفعة الكهربية 1.5 فولت، مقاومتها الداخلية مهملة. وهعرف ليه بعد شوية. المقاومة الداخلية لازم تكون مهملة. رقم 3 اللي احنا هنعاير بيها الجهاز ونحوله إلى أوميتر: المقاومة العيارية. المقاومة العيارية، ودي عبارة عن مقاومة ثابتة ومقاومة متغيرة. على سبيل المثال في الجهاز بتاعنا النهاردة المقاومة الثابتة دي قيمتها 3000 أوم، والمقاومة المتغيرة اللي مداها 6565 هناخد منها النهاردة 500 أوم. يبقى بالشكل ده الجهاز هيبقى جواه مقاومات قيمتها 3500 وال 250 بتوع الجهاز. يبقى انا لو قفلت الدايره بالشكل ده تاني هيمر تيار شدته في باتري على ار او. الار او دي هي المقاومه الكليه لجهاز الاوميتر، اللي هي طلعت معانا على سبيل المثال هنا في السؤال 1.5 على 3750، طلعت 400 مايكرو امبير. الجهاز ده تم معايرته باستخدام مقاومة عيارية اللي هي المقاومة الثابتة 3000 اوم، والمقاومة المتغيرة اللي هي 500 اوم. يبقى تركيب جهاز الاوميتر يتركب من 3 حاجات: مايكرو اميتر مقاومة ملفه 250 ومداه 400 مايكرو امبير، وبطارية قوتها الدفعة الكهربية 1.5 فولت ومقاومتها الداخلية مهملة، ومقاومة عيارية. المقاومة العيارية اللي هي المقاومة الثابتة والمقاومة المتغيرة. وخلينا نشوف وظيفتهم ايه بقى، المقاومة الثابتة والمقاومة العيارية. طبعا بالشكل ده احنا قافلين موصلين طرفي المفتاح ببعضهما، تبقى المقاومة الخارجية حاليا تساوي كام؟ تساوي 0. يبقى المؤشر ينحرف إلى نهاية تدريج الأميتر أو الجلفانو، بداية تدريج الأوميتر اللي هو بداية تدريج المقاومات. طبعا أول سؤال بيقول وظيفة المقاومة الثابتة دي إيه؟ طبعا وظيفة المقاومة الثابتة دي احنا حطيناها عشان نزود المقاومة الكلية للجهاز، عشان نقلل التيار،
وبالتالي نحمي الجهاز من التلف. يبقى هي موصلة على التوالي لزيادة المقاومة الكلية للجهاز وبالتالي حمايته من التلف. دي وظيفة المقاومة الثابتة. طيب ليه في مقاومة متغيرة؟ عشان تتحكم في شدة التيار المارة في هذا الجهاز وتضبط المؤشر عند نهاية تدريج الأميتر أو الجلفانو، اللي هو بالنسبة لي هيبقى كجهاز جديد بداية تدريج الأوميتر. يبقى وظيفة المقاومة المتغيرة ضبط المؤشر عند نهاية تدريج الأميتر أو الجلفانو بداية تدريج الأوميتر والتحكم في شدة التيار المارة في هذا الجهاز. طبعا اللي مركز هيلاحظ ان هنا 0 100 200 300 400. التدريج بتاع الأوميتر هيبدأ من نهاية تدريج الأميتر، يعني التدريجين هيكونوا عكس بعض. يعني لما المقاومة تبدأ تزيد التيار يبدأ يقل، فأنا هلاحظ إن تدريج الأميتر عكس تدريج الأوميتر. تمام. خلينا نشوف تاني وظيفة المقاومة الثابتة. وظيفة المقاومة الثابتة، حد هيقول توصل على التوالي لزيادة المقاومة الكلية للجهاز وبالتالي حمايته من التلف. يبقى وظيفة المقاومة الثابتة موصلها على التوالي لزيادة المقاومة الكلية للجهاز وبالتالي حمايته من التلف. وظيفة المقاومة المتغيرة. المقاومة المتغيرة لازم يكون في مقاومة متغيرة للتحكم في شدة التيار المارة في الجهاز وضبط المؤشر عند نهاية تدريج الجلفانو أو الأميتر اللي هو بداية الأوميتر. يبقى نهاية تدريج الأميتر هي بداية تدريج الأوميتر. يبقى الاتنين دول على بعض اسمهم في السؤال المقاومة العيارية. أحيانا يطلبهم هما الاتنين مع بعض. يبقى بالشكل ده لو أنا قفلت المفتاح تاني المؤشر ينحرف إلى نهاية التدريج. طبعا نهاية تدريج الأميتر اللي هو الجلفانو اللي هو بداية تدريج مين؟ الأوميتر. طيب خلينا نبدأ عملية المعايرة. المعايرة دي ان احنا نبدأ نحط هنا ارقام على تدريج المقاومات. طبعا هنا كده عند تلامس طرفي التوصيل ببعضهما المقاومة الخارجية تساوي كام؟ 0. عند تلامس طرفي التوصيل ببعضهما المقاومة الخارجية تساوي 0. تمام. نبدأ عملية المعاير. لما نفتح المفتاح ونحط مقاومة خارجية، خلينا نفتح المفتاح ونحط مقاومة خارجية، وليكن المقاومة الخارجية دي قيمتها مثلا على سبيل المثال دي RX تساوي 3750 أوم. طبعا 3750 دي قد مقاومة الجهاز الكلية، يعني المقاومة الكلية لجهاز الأوميتر 3750 وأنا جبت مقاومة خارجية رمزها RX قد مقاومة الجهاز الكلية 3750. طبعا بالمنطق لما أجي أحسب شدة التيار المفروض الآي تساوي في باتري على ار داش. في باتري اللي هي 1.5 على الار داش المفروض 3750 زائد كل دول 3750 يعني كأن 2 في 3750. طبعا المقاومة من غير ما احسب زادت إلى الضعف، إذا يقل التيار إلى النصف.
يبقى المؤشر هيوصل لغاية 200 مايكرو أمبير لما أكون ضايف مقاومة خارجية قيمتها 3750 أوم. يبقى عند إضافة مقاومة خارجية تساوي مقاومة الجهاز فإن المقاومة الكلية للجهاز تزداد إلى الضعف، إذا يقل التيار إلى النصف. تمام. طيب نكمل المعايرة. وعند إضافة مقاومة خارجية ضعف مقاومة الجهاز، لو شلت المقاومة دي وحطيت مقاومة قيمتها 7500 مع العلم ان 7500 ضعف 3750. يبقى انا لما احط 7500 واقول ان الاي تساوي في باتري على ار داش، يبقى انا عندي 7500 زائد 3750، يبقى المقاومة الكلية للجهاز زادت الى 3 أمثال قيمتها، إذا يقل التيار إلى الثلث. يوصل المؤشر بالظبط عند 133 مايكرو أمبير لما أكون ضايف مقاومة قيمتها 7500 مع العلم إن 7500 ضعف مقاومة الجهاز الكلي. طيب لو شلت المقاومة دي 7500 وحطيت مقاومة خارجية قيمتها 11250 مع العلم ان 11250 قد مقاومة الجهاز 3 مرات. طيب وانا عندي جوه الجهاز واحدة، يبقى المقاومة الكلية للجهاز زادت الى 4 مرات، اذا يقل التيار الى الربع. يبقى هنا كده 11250 أوم. يبقى عند إضافة مقاومة خارجية 3 أمثال مقاومة الجهاز فإن المقاومة الكلية للجهاز تزداد إلى 4 أمثال قيمتها، إذا يقل التيار إلى الربع وينحرف لغاية 100. طيب لو أنا ضفت مقاومة خارجية 15000 طبعا 15000 أوم قد مقاومة الجهاز 4 مرات، والجهاز جواه 3750، يبقى المقاومة الكلية للجهاز زادت إلى 5 أمثال قيمتها، إذا يقل التيار إلى الخمس بالظبط، يوصل لغاية 80 مايكرو أمبير لما أكون ضايف مقاومة قيمتها 15000 أوم. طيب وعند فتح المفتاح، لما نفتح المفتاح، لما نشيل المقاومات دي كلها ونسيب المفتاح مفتوح، مفتاح مفتوح يعني فيه هنا هواء، ومقاومة الهواء كبيرة جدا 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 جدا، يبقى المقاومة هنا هتكون ما لا نهاية، ما لا نهاية، ما لا نهاية. طبعا صفر الأميتر، التيار بصفر، لكن المقاومة هتكون ما لا نهاية. يبقى أنا شايف مبدئيا من الكلام ده إن كل ما بزود المقاومات كل التيار ما بيقل، يبقى تدريج الأوميتر عكس تدريج الأميتر. ليه؟ عشان شدة التيار والمقاومة يتناسبان تناسبا عكسيا عند ثبوت الجهد. من شوية قلت إن البطارية دي لازم تكون ثابتة الجهد. ليه لازم تكون ثابتة الجهد؟ حتى تتناسب شدة التيار تناسبا عكسيا مع المقاومة. كل ما بزود مقاومات كل التيار ما بيحصل له إيه؟ بيقل. عشان كده تدريج الأوميتر عكس تدريج مين؟ الأميتر. طيب خلينا نشوف طريقة المعايرة مرة أخرى. لما أرسم التدريج هنا 0 وهنا 400 تاني مايكرو أمبير، وهنا 200 وهنا 100 وهنا 300.
عند إضافة مقاومة خارجية، طبعا هنا كان صفر عند تلامس طرفي التوصيل ببعضهما، يبقى عند تلامس طرفي التوصيل ببعضهما فإن المقاومة المقاسة بواسطة هذا الجهاز تساوي صفر عند تلامس طرفي التوصيل ببعضهما. عند إضافة مقاومة خارجية تساوي مقاومة الجهاز فإن المقاومة الكلية تزداد إلى الضعف، إذا يقل التيار إلى النصف. يبقى الار هنا تساوي ار او، الار اكس هنا تساوي ار او في المثال بتاعنا 3750. وعند إضافة مقاومة خارجية ضعف مقاومة الجهاز، يبقى المقاومة الكلية للجهاز تزداد إلى 3 أمثال قيمتها، إذا يقل التيار إلى الثلث، يبقى توصل لغاية 133 من 100 مايكرو أمبير لما أكون ضايف مقاومة قيمتها ار اكس هنا تساوي 2 ار او. وعند إضافة مقاومة خارجية 3 أمثال مقاومة الجهاز فإن المقاومة الكلية للجهاز تزداد إلى 4 أمثال قيمتها، إذا يقل التيار إلى الربع، يبقى الار اكس هنا تساوي 3 ار او. وعند إضافة مقاومة خارجية لو حطيت هنا 80، وعند إضافة مقاومة خارجية 4 أمثال مقاومة الجهاز فإن المقاومة الكلية للجهاز تزداد إلى 5، إذا يقل التيار إلى الخمس. خمس 400 نلاقيها 80، يبقى الار اكس هنا تساوي 4 ار او. وعند إضافة مقاومة خارجية ار او على 3، ار او على 3. طب نعملها ازاي دي؟ طبعا في قانون بيقول ار اكس تساوي مقلوب الانحراف ناقص 1 في ار او. ار اكس تساوي مقلوب الانحراف ناقص 1 في ار او. طيب حتى ينحرف المؤشر إلى 3/4 التدريج، 3/4 التدريج. طيب نشقلب الانحراف 3/4 التدريج تبقى 4/3 ناقص 1، كل ده مضروب في ار او، يبقى 4/3 ناقص 3/3 تبقى ار او على 3. يبقى عند إضافة مقاومة خارجية تلت مقاومة الجهاز فإن المؤشر ينحرف إلى 3/4 التدريج، يبقى الار اكس هنا تساوي ار او على 3. طيب فأنا لما أقول حتى ينحرف المؤشر إلى سبع تدريجه، يبقى حتى ينحرف المؤشر إلى سبع تدريجه يعني معناها حتى يقل التيار إلى السبع يجب زيادة المقاومة إلى 7. طب عشان تزداد إلى 7 وهي الدايرة بيبقى جواها مقاومة، يبقى احنا نضيف 6 أمثال مقاومة الجهاز، 6 ار او. يبقى عند إضافة مقاومة خارجية، خلينا نقول تاني عشان نسأل على سؤال تاني. لما احط هنا 0 وهنا اي وهنا اي على 2 وهنا اي على 4 وهنا اي 3 اي على 4، المقاومة التي تجعل المؤشر ينحرف إلى النصف، يبقى عند النص نشقلب وننقص 1، نص شقلبتها 2 ننقص 1 تبقى 1 ار او. عند الربع شقلب نقص 1، ربع ناقص شقلب 4/1 ناقص 1 تبقى 3 ار او، 3 ار او. حتى ينحرف المؤشر إلى 3/4 شقلب 4/3 ناقص 1 تبقى ار او على 3. عند تلامس طرفي التوصيل 0 اوم، عند فتح المفتاح ما لا نهاية حتى ينحرف المؤشر إلى تمن التدريج، تمن التدريج حتى يقل التيار إلى التمن يجب زيادة المقاومة إلى 8 أمثال، إذا يجب إضافة 7 أمثال مقاومة الجهاز. يبقى هنا 7 ار او حتى يقل التيار إلى
نقول مثلا سبعين التدريج 2/7 حتى يقل التيار إلى 2/7 تدريجه، يجب زيادة المقاومة إلى 7/2 يعني 3.5. إذا يجب إضافة مقاومة تساوي 2.5 RO. يبقى تاني ال RX تساوي مقلوب الانحراف ناقص 1 كل ده مضروب في RO، مقلوب الانحراف ناقص 1 في RO. يبقى احنا كده يعتبر عندنا قانونين في جهاز الأوميتر. أول قانون بيقول هيمر كل التيار، إذن يمر كل التيار عند تلامس طرفي التوصيل ببعضهما. يبقى في الحالة دي الار اكس بكام؟ بصفر. كل التيار هنا اللي هو اي جي يساوي في باتري على ار او. دي اهم قانون عندنا في جهاز الاوميتر، مع العلم ان انا اكون عارف ان ار او دي اسمها المقاومة الكلية للأوميتر. طيب هي مين يعني؟ الار او تساوي ار جي زائد ار سي زائد ار في زائد ار سمول ان وجدت، عشان لو كانت المقاومة الداخلية للبطارية غير مهملة. ويمر جزء فقط من التيار عند إضافة مقاومة خارجية اللي هي بيبقى رمزها RX. يبقى في الحالة دي I يساوي في باتري على RO زائد RX. يبقى يمر كل التيار عند تلامس طرفي التوصيل ببعضهما. في الحالة دي الاي جي تساوي الفي باتري على الار او، ده اهم قانون. وعند توصيل مقاومة خارجية يمر جزء من التيار، يبقى الاي فقط تساوي في باتري على ار او زائد ار اكس. لما نقسم القانونين دول على بعض يطلع لنا نتيجة تانية اللي هي بتقول اي على اي جي تساوي ار او على ار او زائد ار اكس. اي على اي جي تساوي ار او على ار او زائد ار اكس. طبعا مع العلم ان اي جي ده هو التيار الكلي، انما اي جزئي من التيار. الار او دي المقاومة الكلية للأوميتر، انما الار اكس المقاومة الخارجية اللي هي بين قوسين المجهولة. طبعا بعد القصة اللي احنا حكيناها دي نقدر نقول الأساس العلمي اللي بيعتمد عليه هذا الجهاز. طبعا باختصار في كلمتين، قانون أوم. I تساوي في باتري على R. الآي علاقتها ايه مع الار عند ثبوت الفي؟ علاقة عكسية. إذن العلاقة العكسية بين شدة التيار والمقاومة الكهربية عند ثبوت فرق جهد البطارية. وعشان فرق الجهد يكون ثابت تبقى المقاومة الداخلية تساوي صفر. يبقى الأساس العلمي اللي بيعتمد عليه هذا الجهاز طبعا العلاقة العكسية بين شدة التيار والمقاومة الكهربية عند ثبوت فرق جهد البطارية. عشان كده من شوية كنت بقول هنجيب بطارية قوتها الدفعة الكهربية 1.5 فولت، مقاومتها الداخلية مهملة
حتى تتناسب شدة التيار مع المقاومة تناسبا عكسيا. تمام. بعد القصة اللي احنا حكيناها برضو استنتجت ان تدريج الأوميتر عكس تدريج الأميتر، عشان القانون كان بيقول ان الاي تتناسب تناسب عكسي مع الار. يبقى لأن شدة التيار تتناسب تناسبا عكسيا مع المقاومة الكلية للجهاز. يبقى تدريج الأوميتر عكس تدريج الأميتر لأن شدة التيار والمقاومة الكهربية يتناسبان تناسبا عكسيا. طبعا تدريج الأوميتر تدريج غير منتظم وأقسامه ليست متساوية. مش فاهم يعني إيه؟ يعني لما كان في هنا صفر وهنا اي وهنا اي على 2 وهنا اي على 4، المؤشر بتاع الاوميتر كان فيه هنا صفر، كان فيه هنا ار او، كان فيه هنا 3 ار او، ولو حطيت هنا كده في النص 2 ار او، ودي كده كانت اي على 3. التدريج غير منتظم والاقسام تتقارب بالانتقال من اليمين الى اليسار. ليه؟ عشان المرسوم على هذا التدريج هو المقاومات الخارجية فقط وليست المقاومة الكلية، لأن شدة التيار تتناسب عكسيا مع المقاومة الكلية للجهاز وليست المقاومة المجهولة فقط. يبقى الاي تتناسب عكسي مع الار او زائد الار اكس، انما المرسوم على التدريج هو الار اكس فقط. عشان كده التدريج ده تدريج ماله غير منتظم واقسامه ليست متساوية. يبقى تدريج الأوميتر تدريج غير منتظم وأقسامه ليست متساوية لأن شدة التيار تتناسب عكسيا مع المقاومة الكلية للجهاز وليست المقاومة المجهولة فقط. يبقى الثلاث قوانين اللي أنا قلت عليهم، الاي جي تساوي في باتري على الار او، والاي ده يعتبر اي كلي، انما الاي ده جزئي يساوي في باتري بيبقى موجود لما يبقى فيه مقاومة خارجية ار اكس. لما اقسم ده على ده يبقى الاي على اي جي يساوي ار او على ار او زائد ار اكس. ده هحل بيه اغلب الاسئله. يبقى الاي على اي جي تساوي ار او على ار او زائد ار اكس. خلينا نشوف سؤال واثنين وثلاثة. ملي اميتر مقاومة ملفه مين دي؟ ار جي. يصل مؤشره الى نهاية تدريجه اذا مر به تيار شدته مين ده؟ الاي جي. قبل ما اكمل معايا الار جي ومعايا الاي جي، يبقى هو هيعدل الجهاز ده، دول في الجهاز بيبقوا ثوابت دايما، يراد تعديله الى اوميتر. فاذا كانت القوه الدافعه الكهربيه للعمود الكهربي دي الفي باتري ومقاومته الداخليه مهمله، احسب المقاومه العياريه. طبعا القانون كان بيقول ان الاي جي تساوي الفي باتري على الار او. طب يا عم هو فين المقاومه العياريه؟ ما هي الار او دي عباره عن ار جي زائد ار سي زائد ار في زائد ار سمول. الاتنين دول مع بعض كده اسمهم المقاومة العيارية. يبقى الار او تساوي ار جي زائد ار العيارية زائد ار سمول، وهنا مش موجودة يبقى صفر. يبقى انا هحسب ار او الاول. يبقى الاي جي دي بواحد في 10 أس سالب 3، في باتري ب2
على الار او اللي انا عايزها. اذا ار او تساوي، نحسب 2 على 10 أس -3 تديني 2000 اوم. يبقى المقاومة الكلية لجهاز الأوميتر 2000 اوم. طب احنا محتاجين المقاومة العيارية فقط، نطرح منها مقاومة الجلفانو ار او ناقص ار جي، ال2000 ناقص الار جي اللي هي 50 فتديني 1950 اوم. يبقى المقاومة العيارية الواجب توصيلها مع جهاز الملي اميتر لكي يتحول الى اوميتر هي 1950 اوم. تمام. نشوف سؤال تاني. ما اقول مثلا ايه، اوميتر ينحرف مؤشره الى ربع تدريجه عند توصيله بمقاومة خارجية 300 اوم. احسب قيمة المقاومة الخارجية التي تجعله ينحرف إلى السبع. عايزين المؤشر ينحرف إلى السبع. السؤال ده ممكن نحله بطريقتين. حتى يقل التيار إلى الربع يجب زيادة المقاومة إلى 4 أمثال قيمتها. إذا يجب إضافة مقاومة 3 أمثال مقاومة الجهاز. يبقى 300 دي تساوي 3 ار او. 300 تساوي 3 ار او، تبقى الار او ب100. وحتى ينحرف المؤشر إلى السبع يبقى عند السبع 6 ار او، يبقى 6 في 100 ب600، يبقى الإجابة 600. طيب الطريق التاني، عندي قانون كان بيقول ان الاي على اي جي تساوي ار او على ار او زائد ار اكس. المؤشر انحرف الى الربع لما كان ضايف مقاومة كام؟ 300، والار او مش عارف، نضرب طرفين في وسطين. 4 ار او زائد 300 يساوي 4 ار او. 4 ار او يساوي ار او زائد 300. نودي يبقى 3 ار او يساوي 300، تبقى الار او تساوي 100 اوم. ده الجزء الاول من السؤال. احسب قيمة المقاومة الخارجية التي تجعل مؤشره ينحرف الى السبع. يبقى سبع يساوي ار او ب100 على 100 زائد ار اكس، يبقى 700 يساوي 100 زائد ار اكس. ودي يبقى الار اكس بكام؟ 600 اوم. يبقى المقاومة الخارجية التي تجعل المؤشر ينحرف إلى السبع تبقى 6 ار او. تبقى حاجة ثابتة كده، عند النص ار او، تلت 2 ار او، ربع 3 ار او، خمس 4 ار او، سبع 6 ار او، تسع 8 ار او. عند 2 على 3 شقلب نقص 1. الار اكس دايما مقلوب الانحراف ناقص 1. الار اكس دايما مقلوب الانحراف ناقص 1. تاني، هنا 0 وهنا اي، وهنا اي على 2، وهنا اي على 4، وهنا اي على 3، وهنا اي على 8، وهنا اي على 5، وهنا اي على 16، وهنا 3 اي على 4. اي ارقام. يلا نشوف كده تاني. عند النص نشقلب نقص 1 ار او، تلت 2 ار او، ربع 3 ار او، خمس 4 ار او،
تمن 7 ار او. 1 على 16 تبقى 15 ار او. 3/4 شقلب نقص 1 ار او على 3. يبقى دايما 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 الار اكس تساوي مقلوب الانحراف ناقص 1. للمرة الثالثة الار اكس المقاومة الخارجية تساوي مقلوب الانحراف ناقص 1 في ار او. القانون ده يحل لي اكتر من سؤال. مقلوب الانحراف ناقص 1 في ار او. خلينا نشوف سؤال تاني كده. لو حاطط هنا 0 وهنا اي، مقسم التدريج كده وحاطط لي هنا ار1 وهنا ار2، وبيقول من بيانات، وهنا 0 وحاطط هنا ما لا نهاية الرسم، تكون R1 تساوي نقط R2. R1 تساوي كام R2؟ طيب أنا لازم أعرف التدريج مقسم إلى كام قسم. مقسم إلى أدي قسم، أدي 2 3، مقسم إلى 3 أقسام. يبقى هنا كده دي عند تلت التدريج، ودي عند تلتين التدريج، ودي عند نهاية التدريج. R1 هي مقلوب الانحراف ناقص 1، تلت شقلب 3 ناقص 1 تبقى 2 RO. R2 شقلب 3 على 2، 1.5 ناقص 1 تبقى نص RO. يبقى R1 على R2 تساوي 2 RO على نص RO. RO مع RO تبقى 2 على نص تديني 4. يبقى ال R1 تساوي 4 R2. شوف سؤال تاني. تدريج مقسم كما بالشكل. لو حطيت هنا مثلا الأقسام، وحطيت هنا مثلا R1 وهنا R2، وأقول من بيانات الشكل تدريج أوميتر، بيقول لي R1 تساوي كام R2. لازم أعرف التدريج مقسم إلى كام قسم. أدي 1 2 3 4 5 6، مقسم إلى 6 أقسام. يبقى دي كده عند سدس التدريج. 2 على 6 اللي هي تلت التدريج، 3 على 6 اللي هي نص التدريج، 4 على 6 اللي هي 2 على 3 من التدريج، وهنا 5 على 6 من التدريج. طبعا R1 تساوي كام RO؟ مقلوب الانحراف 6 ناقص 1 تبقى 5 RO. R2 تساوي 6 على 5 ناقص 5 على 5 تساوي 1 على 5، يعني تساوي 2 من 10 RO. يبقى ال R2 تساوي 2 من 10 RO. يبقى R1 على R2 تساوي 5 RO على 2 من 10 RO. RO تروح مع RO، يبقى 5 على 2 من 10، 5 على 2 من 10 يعني 2 على 10، تبقى 50 على 2 25. يبقى R1 تساوي 25 R2. سؤال تاني. خلينا نشوف سؤال تاني كده. بيقول ايه مثلا؟ مايكرو اميتر، مقاومة ملفه 300 اوم، ومداه 400، خليها 800 مايكرو امبير. تم توصيله ببطارية قوتها الدفعة
الكهربية 2 فولت ومقاومتها الداخلية مهملة. احسب 1 المقاومة العيارية اللازمة لتحويله إلى أوميتر. 2 قيمة المقاومة الخارجية التي تجعل التيار 50 مايكرو أمبير. 3 قيمة المقاومة الخارجية التي تجعل المؤشر ينحرف إلى التسع. 4 قيمة التيار المار بالدائرة عند توصيل RX بمقاومة خارجية تساوي مثلا 10,000 10 أس 4 أوم. يلا نشوف السؤال بيحكي في ايه. مايكرو اميتر مقاومة ملفه دي RG ومداه 800 مايكرو امبير، تم توصيله ببطارية قوتها الدفعة الكهربية 2 فولت. طبعا اول حاجة هحسبها RO المقاومة الكلية للجهاز. RO تساوي في باتري على IG. في باتري ب2 على 800 في 10 أس سالب 6 يديني RO ب 2500 أوم. طب هو مش عايز RO، هو عايز المقاومة العيارية اللي احنا هنضيفها للجهاز. الجهاز عنده مقاومة RG 300، يبقى إذا R العيارية تساوي 2500 ناقص 300 2200 أوم. يبقى هي دي العيارية اللي هنوصلها مع الجهاز عشان تحوله من مايكرو أميتر إلى أوميتر ونحط له تدريج المقاومات. قيمة المقاومة الخارجية التي تجعل التيار 50. والله لو هطبق مباشرة في القانون الآي تساوي في باتري على RO زائد RX، الحل هيطلع معايا. وهنحل السؤال بطريقتين. يبقى أنا عايز التيار 50 في 10 أس سالب 6. 50 في 10 أس سالب 6 والفي باتري ب2 والRO 2500. يا ترى نحط مقاومة كام؟ طبعا نجيب 2500 زائد RX، يبقى 2500 زائد RX يساوي 2 على 50 في 10 أس سالب 6. نحسب بالآلة. 2 على 50 في 10 أس سالب 6 يساوي، طلعت 40,000 ناقص 2500 تساوي، تبقى RX تساوي 37.5 في 10 أس 3. الطريق التاني طبعا، الطريق التاني وده الأسهل، 50 دي قد ايه من 800؟ هقسم 50 على 800. 50 على 800 هلاقي ان المؤشر ينحرف الى 1 على 16 من التدريج. يبقى عشان التيار يقل الى 1 على 16 يجب زيادة المقاومة الى 16 مرة امثال قيمتها. اذا يجب اضافة مقاومة 15 مرة امثال الجهاز. يبقى انا لما اضرب 15 في 2500 تديني 37,500 اللي هي 37.5 في 10 أس 3. قيمة المقاومة الخارجية التي تجعل المؤشر ينحرف إلى التسع. والله برضو فيها طريقتين. عايز أكتب القانون I على IG تساوي RO على RO زائد RX، أهلا وسهلا. عايز أكتب على طول عند التسع دي 8 RO، صح، ال RX تساوي 8 RO، تبقى 8 في 2500
تديني 20,000، يعني 20 في 10 أس 3 أوم. قيمة التيار يعني هو عايز الآي، يبقى الآي تساوي في باتري على ار او زائد ار اكس. الفي باتري ب2 والار او 2500 وزائد الار اكس اللي هي 10 أس 4، ونحسب التيار مباشرة بالأمبير، ولو عايزه بالمايكرو نضرب في 10 أس 6. تم بحمد الله الانتهاء من جهاز الأوميتر، وتم بحمد الله الانتهاء من الفصل الثاني. بإذن الله كده نبدأ الفصل الثالث مباشرة، واستعدوا للامتحان الشامل بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.